والمجتمع أخيار. العيد يعني الفرح، والجمعة يعني كبار. التقديم شعباني أو كفو، والشاشة قناة انبار. الله، ما عليك والشاشة زود. قناة انبار. بما أن ما أعرف سيستمك شلون، ولكن نحكي لوحة ولازم العراق والأمور. أي نعم. وإن شاء الله نعدي ونثبت لكم للأنبار هوية. أنا دل ومضيف وكهكهت يقرون. إذا توزن قعدت الرقم بالفنجان، وإذا تلزم عقال تشوف بيه عيون، وإذا تنفض غترت تشوف كوميديان. أنا دليم يعني جبور، أنا دليم يعني جبور، والفنجان وكنا نروح فدوى العين العراق. والله. بس ما يروح فدوى لعني كنا. الحنية شخص أقوله شلون، لأن الأنبار ينبوع المحنة. الله. لأن احنا انخلقنا نموت بس بيه، تصيح القاع لو بيه اندفنا. شف اليمنى شيعة اليسرى كراد، نجيب الراس كله يصير سنة. سنة. الله. ووصوه اللي يروح يبوس بغداد، وعلى جعفر خلي يسلمنا، وبدربه يسلم.